D'accord, مزيان. دابا انا فيزيو ستوديو ملي غنكري بروجي او نيفو د لا بروغراماسيون ايفينيمونسيال. دونك غنعمل نوفو. دونك قلنا في الكور كما شفنا في الكور سي اون ابليكاسيون ماشي كونسول دام، سي اون ابليكاسيون ويندوز فورمز. غادي نسميها دونك غنعطيها دوسي اللي غتسجل لي فيه. دوسي فوالا. نسمي لابليكاسيون مثلا تيست بروغراماسيون ايفينيمونسيال. ملي كنحل لابليكاسيون شنو كتعطيني؟ تعطيني بليزيور فenêtre. هما هادو. هنا سي ليكسبلوراتور سوليوشن، هذا كنعرفوه، هو اللي كانوا كيبانوا لي فيه لي كلاس ياك. هاد لا بارتي هي اللي فيها لا فورم ديالي. هنا غادي يكون عندي الديزاين. دونك ديزاين ملي غنجيبو، دونك ديزاين نقدر نكريه بالكود مي tout simplement on peut glisser les composants هنايا. d'accord. chaque composant هاد لي كومبوزون on appelle في C# les contrôles. كتسمعوني ياك؟ وي on appelle les contrôles. chaque contrôle عنده دي بروبريتي. باش نعرف هاد لي بروبريتي حنا كنعرفوا شنو هما لي بروبريتي. هو مثلا كنقولوا ستاجير عنده لو نون البرينون سي سون دي بروبريتي. دابا لي كونترول بيدو سي سون ملي كنقول بوطون بيدو كلاس. ملي كنغليسي بوطون راه انا جو في كريي ان اوبجي من لا كلاس بوطون، ولا كلاس بوطون حتى هي عندها لي زاتريبي ديالها. لي زاتريبي عندهم جيتر والسيتر. هذا علاش سميناهم دي بروبريتي. فين كنجبر لي بروبريتي د هاد لي كونترول؟ في هاد لا بارتي، في هاد لا زون. اون فوا هاد لا بارتي منو فوالا باش نيكزيكوتي، باش نكومبيلي، باش نكومونتي. دونك ديبوغاج اي حاجه بغيت نعملها، اونغيستري لا بارتي منو. وهذه بارتي ديال الكومبيلاسيون ملي كيتوقع ملي كيبان لي ايرور راه كيبان لي هنا. دونك دابا نشوفوا البروجي شنو فيه. البروجي فيه لي بروبريتي دونك نشوفوهم ابري لي ريفيرونس تاعهما. دونك اهم ولا كلاس بروغرام. لا كلاس بروغرام هي لا كلاس اللي كتكون في اي بروجي واخا كونسول. سي لا كلاس اللي فيها ميثود مين. اي بروغرام اون C# ما يقدرش يتيكزيكوتا بلا مين. غير هنا المين ماشي حنا كاتبين فيها الكود ديالنا، فيها ان كود اللي جبرناه واجد. هذا الكود شنو هو لو رول ديالو؟ لو رول ديالو سي ران ابليكيشن بوان ران نيو فورم واحد. سي ديكزيكوتي هذيك الانترفاس غرافيك ديالنا اللي هي فورم واحد. باغ ديفو ملي كنكري بروجي كنجبر فيه واحد الانترفاس غرافيك اسمها فورم واحد، نقدر نغنوميها بوان سي اس. حتى هي كلاس، حتى هي كلاس C# بوان سي اس. نشوفوا الكود ديالها. باش ندخل الكود جافا سي لا بارتي ديزاين ياك. باش ناجوتي فيها شي كونترول باغ اكزومبل جو في غليسي هذا البوطون. فوالا ها هو البوطون. باش ندخل لا بارتي ديزولي ماشي كود جافا سي كود C#. باش ندخل الكود C# دونك كنعمل بوطون دوا افيشي لو كود. شنو عندي هنا؟ عندي لونسومبل ديال لي زيمبورت دونك ديال يوزينغ اون ابل لي بيبليوتيك. نيم سبيس لو نون دو بروجي. هادي فحال لابليكاسيون كونسول. مي هنا عندي اون كلاس. سي اون كلاس كي هيريت من لا كلاس فورم. دونك اي انترفاس غرافيك ولا اون ابل فورمولير ياك سي اون فورم. علاش فورم؟ حيت كتيريتي من واحد لا كلاس اللي كاينه ديجا في الفريمورك دوت نت. هاد لا كلاس سابيل فورم. باش تبان لي بهاد الطريقه ويكونوا عندها دي بروبريتي ديالها، عندها تيتر، عندها هاد لي بوطون، دونك خصها تيريتي من فورم. حنا كنعرفوا في C# اي كلاس خصها كونستركتور. دونك ها هو الكونستركتور ديالنا بابليك فورم واحد. مي باغ ديفو كنجبروا فيه هاد انيسيالايز كومبوننت. هاد انيسيالايز كومبوننت شنو هي؟ سي اون ميثود اللي هي ديجا عنده فيها شنو؟ فيها لا ديكلاراسيون ديال لي زيليمون اللي كاينه في لا فورمولير ديالي، لي كومبوزون لي كونترول، لا ديكلاراسيون ديالهم يعني النيو ديالهم، لا كرياسيون دي زوبجي اون بلوس l'initialisation ديالهم. باغ اكزومبل هنا عندي بوطون واحد غنشوفوا initialize component فين كاينه. دونك initialize component كاينه هنا، كاين فورم واحد بوان ديزاينر. ها هي لا ميثود انا حليتو. ها
هاي 10.button1 اتغال نيو system.windows.force.bouton. دونك هنا بويسك ملي كنغليسي بوطون هو اوتوماتيكمون فا جينيري هاد الكود كي جينيري لانستونسياسيون دو لوبجي بوطون. حنا كلشي عندنا اورينتي اوبجي، يعني اي حاجه باغي نكريوها خصنا نيو. هاد البوطون عنده اون بوزيسيون فين غينزل في البوان 148 113 هي البوان هادي. كتابة شوية كبر الكتابه واخا فوالا. دابا انا جليسيتو هنا راه هو نزل هنا، دونك نفا نديبلاسيه نرجع عند ديزاينر غنجبرو تبدلت لوكيشن ديالو. عنده النيم باغ ديفو عنده هادو نقدر نبدلوه، عنده سايز هو بيتو سي لا تاي ديالو، عنده واحد لا تاي. طاب اندكس غنهضروا عليها ابخي شنو هو الغول ديالها. عنده التكست، الباك كالر. عندنا هنا الفورم ديالي انا كريت الفورم. هاد الفورم نيم ديالها فورم واحد، التكست ديالها هي مكتوبه هنايا فورم واحد. انا نشوفوا من بعد كيفاش نبدلوا الكتابه اللي فيها لي زانفورماسيون. يعني اي كونترول عندي ديزاين بارتي ديزاين فين كاينه هنا فورم واحد بوين ديزاينر. وهنا ديكلاراسيون ديال البوطون. Voilà. Donc la méthode initialize component existe dans le fichier form1.designer.cs. Via le code nécessaire pour l'affichage de la forme. Le fichier comporte la déclaration des contrôles. Voilà, à la déclaration des contrôles. Les fichiers comportent la déclaration des contrôles qui sont par défaut privés ماشي public privé. mais حنا نشوفوا نقدروا اذا احتاجناهم من بعد في شي فورم وحده اخرى نقدروا ندوهم public. on ne peut ni éditer، ما نقدرش نيديتي هذا الفيشي. الموديفيكاتور اللي نقدر نبدلو هذا الفورمولير. باقي واحد الحاجه رجعوا لينا دابا بغيت ندخل للكود. اذا لاحظتوا هنا كاينه واحد الموكلين ما شفناهش حنا ياك، اسمه partial public partial كلاس. ما معنى بارسيال؟ ملي كتكون عندي اون كلاس وحده مي ديكومبوزي سور بليزيور فيشي. كلاس الكود ديالها ماشي فيشي واحد، بليزيور فيشي. اذا لاحظتوا هنايا شوفوا شنو عندي فورم، هذا فيشي بوحدو ياك، بارسيال كلاس فورم واحد، هذا ابار، هذا هو هذا اللي تحلنا هنايا ياك. دونك كاينه بليزيور فيشي ديال لا كلاس. حتى اذا حليت الدوسي، اذا بغيت نحل الدوسي ديال البروجي فين كاين، غنعمل بوطون دغوا اوفغير لو دوسي دون ليكسبلاتور فيشي. ها هو فين تسجل لي. اذا حليته غنجبر فورم واحد. دونك ثلاثه ديال لي فيشي اسمهم فورم واحد بوان سي اس، واحد بوان ديزاينر بوان سي اس، داكوغ، واحد ديال لي ريسورس ما غادا ني كيصلح. باش نكري كلاس وحده سور بليزيور فيشي خصها تكون بارسيال. فاهمين؟ والفورمولير هذه بالنسبه هذا ما عندوش علاقه بالفورم بوغ لي كلاس كاملين. غير حنا الفورم بويسكي ديكومبوزي اون سور بليزيور فيشي، هذا علاش هي باغ ديفو بارسيال. دونك لي فورم كي يريتو قلنا من فورم. نكملو. Un formulaire est une classe qui hérite de la classe form fournie par la plateforme .NET. La classe form فيها بزاف ديال les propriétés, بزاف ديال les attributs. Dans un formulaire, on peut ajouter un ensemble de contrôles. Exemple ديال البوطون اللي ajouté قبيلاتي. Les formulaires et les contrôles exposent ديال des propriétés définissant leur apparence. بروبريتي كتحدد لي في غادي يبان لوكيشن بحال شناها قبيلاتي، لا طاي ديالو، التكست اللي مكتوب فيه، لا كولور ديال ليكريتور، l'apparence ou des méthodes définissant leur comportement. يعني واش الكومبورتمون ديال بالنسبه الكومبورتمون ديالو يعني لا رياكسيون ديالو. واش مثلا عندي ان زون دو تكست غنعمل له enabled false يعني ما نقدرش نكتب فيه. واش ان تشيك بوكس واش كوشي ولا لا. Donc, en plus, qu'il y a des événements qui définissent l'interaction avec l'utilisateur. Les événements qu'on a l'exemple d'il clic. Donc, Windows Forms offre des contrôles et des composants qui exécutent plusieurs fonctions. Donc, on a exemple, les boutons, les zones de texte, les listes et ainsi de suite. Ou on a des message box. Message box, بلاتي نشوفوهم. ناخذ exemple. Créer interface. graphique كيفاش غادي نكرييه. دونك هنا مسح هذا البوطون
كلو سوبريمي. دونك غادي ناجوتي باغ اكزومبل غنكتب فيه كنشوف والو ما بقى كيبان والو. داكور ما بقى كيبان والو. داكور دابا تسناو شويه. دابا كيبان. دابا كيبان. خدا الصوت زعما قصوره شويه. الصوت عندو كاين ديكالاج في الصوت. كاين ديكالاج في الصوت ياك هذاك البروبليم كونيكسيون. ديكالاج الصوت والصوت. الصوت كيكون الصوت زعما قصوره. واخا نتسناو دقيقه نشوف. فوالا دونك دابا هنا بغيت نكتب واحد تكست ياك ولا نكتب بغيت واحد لا زون باش نكتب ان تكست باش ندخل لو نو. دونك لا زون ديكريتور دو تكست سي تكست بوكس كتسمى تكست بوكس. هاو بان لكم في لا بواط اوتيل. لا بواط اوتيل هادي اذا ما بانت لكمش هاد لا بواط اوتيل ما غادي تجيبوها من هنا افيشاج. افيشاج غتكليكي في بواط اوتيل. داكوغ دابا ماشي معكم صوت والصوره ماشي. لا استاذ الصوت كيسبق عاد كتجي الصوت. داكوغ انا فوالا دونك انا غادي نبقى نهضر ونوقف تتقولوا لي كمل. صافي استاذ. مزيان دابا كتبان لكم افيشاج بواط اوتيل. استاذ بانت. فوالا هادي اذا ما بانتكمشي هاد لابارتي هي فيها لي كونترول. دونك ها هو التكست بوكس فتش عليه من تحت سينو نكتب هنا ونغوشيرشي عليه. ها هو تكست بوكس هو هذا. هادي سيت اون زون ديكريتور فيها غنسيزي. انا نحتاج جوج واحد نكتب فيه لو نو واحد نكتب فيه لو برينو باغ اكزومبل. ياك دابا اذا عملت اكزيكوتي هاي طلعت لي لا فورم ديالي. غنكتب هنا نكتب هنا داكوغ. دابا اذا لاحظتوا هنا ما كيبانليش شي ديالاش شنو غنكتب فين هو لو نون فين هو لو برينون شنو خصني نزيد لهم ان تكست حداه ياك. فوالا دونك هو الليبل ديالي اللابل ديالي ها هو. شنو الفرق بيناتو بين التكست بوكس؟ شنو الفرق بيناتو؟ هذا اها كنسمع واحد كيكتبوا العنوان وصافي ماشي. هذا سامح بوغ لافيشاج كنافيشي فيه ان تكست وهذا كنكتب فيه. دونك هذا بحال اللي كنعملو كونسول باوراي كان اونطري لو نون. فوالا دونك كتقول له شنو خصك ومن بعد ملي كنقول له كونسول بوان ريد لاين هذاك لو نون هو هاد ليكريتور هنايا. ها دونك غنحتاج جوج. دابا بغيت نبدل التكست اللي فيه هنا نكتب نو فين غنجي غنكليكي فيه وغنجي هنا بروبريتي. عاوتاني هاد بروبريتي الا ما بانتكمشي كنجي هنا افيشاج بروبريتي فenêtre de propriété فين هي هذاك كتطلع راه كليك في الليبل. لا كتكليكي كتبان دابا ما بانتكمشي كاع هي فenêtre de propriété هي لتحت انا ما بانتليش هي داكوغ. دابا انا ديجا عندي مافيشي واذا بقات كتمشي لكم بحال هكذا كتمشي ولا اون فوا تكليكي تكون من بعد كتمشي جليسيو هنا جروها جليسيوها هنا دابا هنا صافي تبقى كتبان لكم ديما احسن. دونك هنايا ها هو كليكي فيه ها اسم ديالو باش نتاكد بانه هو اللي خصني هو هذا ياك. دونك هنا ما كيغيتي من لا كلاس ليبل عنده بزاف ديال لي بروبريتي عنده. حنا دابا غنهتموا غير بالتكست ومن بعد غنبقاو نشوفوا حاجه بحاجه. التكست ديالو فين هو؟ التكست ها هو فوالا غنكتب فيه نو دو بوين. غنجي الثاني غنكتب فيه برينون دو بوين داكوغ. نقدر نديبلاسيه هكذا ها هو.
بغيت نبدل لهم الكولور ولا ستيل ديالو، غنجي الفونت نزيد له في لا طاي باغ اكزومبل، ندو اون غرا فوالا، ونجي لا كولور ونختار واحد الكولور باغمي هاد لي كولور اللي كاينين. نقدر كنت نسيليكسيوني نكليكي ونعمل كونطرول ونسيليكسيوني بجوج ونعمل بروبريتي ديالهم بجوج، حتى هي فوزابل. فوالا دونك حنا كتبنا لو نو ياك، كتبت لو نو باغ اكزومبل لو برينون. انا غادي نعمل ان بوطون ملي نكليكي فيه يافيشي لي هنا لو نو مع لو برينون حدا بعضهم، ولا بونجور مسيو، بيانفونو مسيو، لو نو حداها لو برينون. نعمل غير تيست. اي تريتمون خصني نعملو فين كنعملو في الكليك على البوطون، دونك خصني واحد البوطون هاو. الصوت كيتقطع لك اصاحبي، صوت كيتقطع، مشكل لا كونيكسيون. ما عرفت شنو غنعمل. ما عرفتش باقي كيتقطع لا ماشي بزاف اصاحبي، خايله كمل ماشي مشكل. حيت ما عنديش الحل، حيتاش مشكل الكونيكسيون صافي. دونك هنا في البوطون غادي نكتب له التكست ديالو، فوالا التكست ديالو ها هو هنا التكست، نكتب مثلا افيش فوالا. اون فوا غنعمل افيشي، خصني منين كليكي في افيشي يتافيشا لي هنايا ياك ديك الميساج اللي قلت. دونك فين خصني واحد ليليمون اللي غنافيشي فيه. شنو خصني نزيد؟ ليبل مثلا فوالا، هو لان هو ليليمون ديال لافيشاج. هذا غادي نمسح له التكست ديالو ياك، تنكليكي فيه ما يبقاش كيبان. اذا ما بقاش كيبان غنبقى نسيليكسيونيه ها طلع لينا، شفتوه؟ سينو حرفتكم تجبروه هنايا غتجي من هنا وغادي يبان لك هاو، وهذا هاو كيتسيليكسيونا. سينو بغيتو تخليو له التكست ديالو خليو التكست ديالو، لان غير اذا خلينا التكست ديالو ملي غيتافيشا اول مره غيبان لي مكتوبه فيه ليبل 3. كملوا نشوفوا الكور شنو فيه وعاد رجعوا. دونك هنايا texte box, donc sert pour l'écriture et la lecture du données à partir d'un donc pour lire et écrire les données في text box. كيفاش كنعمل؟ هنا كناخذ النيم ديالو كنعمل له بوين تكست كنعطيه اون فالور. بغيت نقرا منه النيم ديالو بوين تكست وكنقرا منه لا فالور. شوفوا ليكزامبل لا ميم شوز بالنسبه ليبل. شوفوا ليكزامبل بغيت مني كليكي في هذا البوطون شنو قلنا؟ يقرا لي لا فالور من هنا ومن هنا ياك. شنو خصني نكون عارفه؟ دونك لا كليك باش بانت لي لا كليك كنعمل دوبل كليك في البوطون، كنعمل دوبل كليك في البوطون هكذا صافي. واحد الغومارك، واحد الحاجه كتوقع بزاف دابا، انا بغيت نبدل النيم هذا ما يبقاش مكتوب هنايا باتن واحد، بغيت نعطيه واحد النيم. هاد النيم خصكم تعرفوا بان النيم ها هو مهم، هو اللي كنحتاجوه في الكود سي شارب. هاد النيم خصو يكون اونيك، ما يمكنش نسمي دو بوطون دو زاليمون في الفورم وحده بنفس الاسم بحال لي فاريابل. دونك هذا غنسميه مثلا بي، جو بريفير لي بوطون بداهم ببي افيشي، البوطون ولا بي تي ان افيشي، نسميه هكذا بوطون افيشي. نعاود نكليكي بقات لي هنا بوطون واحد. دابا بغيت حتى ليفينمون تسمى لي بديك بالنوفو نون اللي تسمى. شنو غادي نعمل؟ غادي نجي غنمسحها غير اون فوا غنمسحها يعطيني واحد ليغور.
ليغور هنا كيقول لي فورم واحد نو كونتيان با اون ديفينيسيون بوغ باتن واحد كليك ما كايناش. وهي فين تسجلت عنده؟ تسجلت عنده في الديزاينر. شنو كنعمل؟ تبعوا معايا، هذه مهمه. كنكليكي فيها مين كيدخل الديزاينر. ها هو عطاني ليفينمون تكريات في الديزاينر، وفي نفس الوقت انا مسحتها ما جبراشي. شنو كنعمل؟ هاد لا لين كامله، هاد لا لين كنسيليكسيونيها فوالا وكنمسحها. شي واحد يشد، كنسمع صوت ديالي كيرجع. داكوغ، شفتوني شنو عملت؟ واخا تعاود وسط هادي نعاود عاود أستاذ عاود. الكونترول نعاود. حيت فين مسحتيها من كلاس ديزاين. انا شوف انا غادي نعاود شي بوطون اخر غير باش ما يبقى لكم شي. شوف دابا ها انا غنجي هنايا، ها بوطون ياك، انا عملت لا كليك تما بوطون واحد تيري كليك. شد الميكرو تتكونوا غتهضروا حتى صوتك كيرجع. دونك هكذا ياك، متبعي معايا. دابا هاد بوطون واحد بغيت نبدل له النيم ماشي التكست. دابا خلينا من التكست، واخا نبدل له التكست ولا نخليه. بغيت النيم ديالو، نيم سي لا كلي ديالو، هو اللي غيبقى معروف عندي في سي شارب. دونك بغيت نسميه بوطون 2 ولا بوطون تيست. داكوغ، عطيتو النيم مثلا هنا كتب فيه تيست. هي ليفينمون ملي كتجينيرا ليفينمون راه كتجينيرا بالاسم بالنيم ديال البوطون تيري كليك، هيدا كتسمى. دابا انا بدلت النيم ديال البوطون ما تبدليش هنايا. هذا واحد ليكزامبل الثاني. انا بغيت عملت واحد ليفينمون بغيت نمسحها. عملت واحد مثلا هادي، شتوني كليكيت دوبل كليك هنا دخلت لي هاد ليفينمون بغيت نمسحها. ها هي شنو كيعطيني؟ اون فوا كنمسح شي ميثود ليفينمون كيعطيني ايرور، حيت اون فوا حيت انا ملي كنعمل دوبل كليك وكيجينيري هنا راه هو كيجينيري ماشي غير هاد لا لين، دو لين، واحد لا لين هنايا في الكود في الكود سي شارب، واحد لا لين في الديزاينر كتزاد. يعني ملي نمسحها من الفورم خصني نمشي نمسحها حتى من الديزاينر. يعني خصني نجي هنا ونمسحها هكذا كاريمون صافي، ما بقاليش ليغور. داكوغ، اي ايفينمون كانت عندكم في الكود سي شارب مسحتيها، ها انا غنمسح هادي ياك، غيعطيني ايرور، غنكليكي في ليغور تفتح لي ديزاينر، غنسيليكسيوني هاد لا ليني وغادي نمسحها وما بقاليش ليغور. دابا الفورم ديالي ها هي، ما كاين حتى شي ايرور. دابا مسح هاد البوطون كنت زيدتو غير بوغ تيست. دابا هذا دافيشي غنعاود نعمل فيه كليك نكمل الكود ديالي. ها هو تما بي تي ان افيشي تيغي كليك. واضح؟ كنتسنى الجواب ديالكم دابا. واش كلاغ؟ داكوغ شوية أستاذ. دونك شوف، نعاود ملي كتكليكي ملي كتعمل دوبل كليك في واحد البوطون وكتكريي ايفينمون ياك، وكتعاود كتمشي تمسحها كما كانت هاد ليفينمون كيعطيك ايرور لان هاد ليفينمون تزادت في واحد الفيشي اخر. هذا حتى شوفوا قلنا فيها جوج، هذا ديال الديزاينر. داكوغ، دونك شنو كنعمل؟ ها هو عطاني ايرور ما خلانيش حتى نافيشي. شنو هو الحل؟ الحل هو انني نكليكي في هاد ليرور ونسوبريمي لا ليني اللي فيها الكليك وما كيبقاليش المشكل. صافي تحل المشكل. ها هو بانت لي لافيشاج. واضح دابا؟ ها جاوبوني، شي واحد يجاوبني. واضح مزيان، نكمل. صافي نكملو.
حنا شنو كان الهدف ديالنا منين كليكي في هذا البوطون ياك؟ شنو خصني يهز لي لا فالور اللي مكتوبه هنايا ويهز لي لا فالور اللي مكتوبه هنا. باش غيقرا لا فالور من هاد لي زون دو تكست غيقراها بالنيم ديالو. شوفوا النيم هذا شنو هو، تكست بوكس واحد مزيان، هذا تكست بوكس دو. انا جو بريفير لي كونترول ولا لي كومبوزون اللي كنحتاجوهم في الكود سي شارب نعطيوهم واحد لو نون ديالنا، واحد النيم ديالنا باش نعقلوا عليه. دابا اذا كانوا عندي 10 وبقيت كان ديبلاسيهم ما يبقاش عاقله شكون هو واحد شكون هو جوج شكون هو ثلاثه. هذا بوغ لو نو غادي نسميه، غادي نجي النيم نقدر نستعمل هذا، مي انا جو بريفير نسميوهم. دونك غنستعملو داكوغ. تعلموا تسميوهم تي اكس تي باغ اكزومبل نو ولا تي نو تي برينو، سميه اللي بغيت، المهم يبان بان التكست ديال لو نون تكست ديال البرينو يبان في اسمه. غنجي هنا افيشي. دونك انا لو نون شنو تيب ديالو؟ سي اون شين دو كاركتير سترينغ نو ايغال تي نو بوان. اي كونترول في الانترفاس عنده دي بروبريتي. حنا لا زون دو تكست ولا لابل عندهم واحد البروبريتي اللي هي تكست، منا كنقرا ولا كنكتب التكست اللي فيها. دونك بوان تكست string prénom est égal tes prénoms point text. هنا قريت لي فالور. صافي معايا ملي كنقول هاد لو نون هذا فاريابل في الميموار شنو غياخد لا فالور اللي كاينه في التكست ديال هذا. غيحاولوا ما تكتبوش بيدكم بوان، خليه هو يطلع باش ما تسمعوش في مشكل ديال ماجيسكول ومينيسكول. فوالا بوان فيرغول. انا دابا قريت لي فالور من هاد لي زون دو تكست. دابا اذا كانت عندي مثلا اون فالور اللي هي نومبر باغ اكزومبل، غنعمل كوبي غنعمل كولي، نقدر نكوبي ونكولي لي كومبوزون. هذا نزيد لاج نكتب فيه اش كوبي كولي ولا نجيبو من هنا. هذا غادي نعطيه واحد النيم. هذا بدلت له غير التكست، هادو ما بدلتلهمش النيم. علاش؟ حيت انا ما غنحتاجهمش في هذا غير بور لافيش، ما غنحتاجهمش في الكود سي شارب. انا غنحتاج لي فالور اللي هنايا. هذا غنعطيه تي اج ولا تي اكس تي اج. كنسيليكسيوني نهبطهم شويه. انت اج. دابا اذا كتبت تي اج بوان تكست عطاني ايرور ياك؟ بحال اللي كنا كنعملو في كونسول بوان ريد لاين. اذا عقلتو شنو كنت كنعمل ملي كنبغي نقرا انونتي؟ كنعمل انت بوان بارس. فوالا. دابا هذا حيت في التكست كتغوتوني اون شين دو كاركتير. انت بوان بارس. بالنسبه لديك اوبجيكت سيندر و ايفنت هادو غادي نهضروا عليهم ابري، غادي نهضروا عليهم. هادوك غنعملوا حصه ديال لي زيفينمون وديال فاش كنحتاج هذا سندر. فوالا هاد لوبجي غادي نستعملو، غادي نحتاجو من بعد، غنشوفوا على فين غنحتاجوه. وحتى الايفنت اركس حتى هو غادي نحتاجوه. اون فوا فيه كيفيدونا. هادو باغ ديفو كيجيو فيهم في لي زيفينمون. دونك هنا اون فوا شنو هو لوتيليتي ديالهم اللي غنوصلوا لي زيفينمون. انا بقى كنمشي معكم شويه بشويه. دونك حنا قرينا لي فالور. دابا حنا قلنا ملي غنكليكي في البوطون شنو غيوقع؟ غادي تافيشاونا هنايا. دونك هذا لاب 3 حتى هو غنحتاجو في سي شارب باش غنكتب فيه. غنسميه ال. انا التكست كنبدا بالتي ولي لابل كنبداهم بال ولي بوطون كنبداهم ببي. دونك ال نتوما المهم خذوا واحد لا ريغل تبعوها. دونك ال ريزولتا صافي بغيت نسميه. دونك دابا ملي غنكليكي قلنا في افيشي غيقرا هاد لي فالور وغيكتبهم لي في ال
الريزولتا. دونك الريزولتا غيكتبهم فيها. دونك خصني التكست ديالي يتبدل. بوان تكست ايغال العكس. دابا قرينا منه وهنا غادي نكتبو فيه. كيفاش غنكتب؟ شنو غنكتب فيه؟ نكتب فيه باغ اكزومبل bienvenue monsieur فوالا بلس نو. كتب اللي بغيت. المهم اون فالور اللي غنحتاجها. انا مثلا اكزومبل monsieur espace nom prénom plus ما خصنيش نسمي لي فاريابل بلي كاركتير اكسونتوي. خاص سميتهم دونك سمي ما نسميهمش. monsieur غنحل القوس باغ اكزومبل غنكتب لاج ديالو اي لاج غير باش نعملو التيست. بلس بلس كنعرفوها بور كونكاتيني اون شين دو كاركتير كما كنا كنكتبو في كونسول بوان رايت لاين. غنكتبو في لابل بوان تكست. داكوغ نتيستي اكزيكوتي. فوالا ديماري هنايا. غادي نكتب لو نو امين لاج 18 ans افيش. كيبان لكم لافيشاج؟ وي كتبان مزيان. دونك كيفاش كنقراو وكنكتب فيهم بالبوان تكست. وي صافي. واضح لحد الان؟ نكمل. اذا نزيد نبدا في لاج كتبان. نزيد له نبدلو بلا طاي. لا انا عملتو انا بغيت نعملو بين قوسين. نو درت في لاج التكست ماشي نيميرو. غيكتب لي لا هنا يعطيني ايغور. عرفتي شنو هو الايغور؟ شوف غيعطيني اكسبسيون نورمال. واخا نكتب انا هنا كي سوا لا فالور ياك يعطيني ايغور اون اكسبسيون. سي نورمال عارفين حيت بغا يجي كاستي تكست نو اونتي يعطيني ايغور. كاين الحل نعملو اذا بغينا نعملو تيست. عقلتو على ديك تراي بارس اللي شفناها تراي كاتش. تراي كاتش. نقدر نعمل تراي كاتش في نفس الوقت نقدر اذا بغيت ما يعطينيش شي اكسبسيون هنايا نعملو تراي بارس. شفناها في الحصه الاخرانيه عقلتو عليها. قلنا الاوت في اخر تبع منه اون بروسيدور عندها الاوت. كتبوها ولا نخليو تنبان؟ كتبوها نقدر نعمل ان تيست. فوالا نقدر نعمل ان تيست هنا نعطيه واحد الفالور باغ ديفو لاج. اذا بغيت يعطيني اكسبسيون انت اج نعطيه مثلا باغ ديفو راه 0 ولا 1 ياك. ونعمل له اف انت بوان تراي بارس ديالاش ديال التكست اللي كاين في التكست ديال لاج. ديك لا فالور اللي كاينه في التكست ديال لاج ياك هي اللي غتاسيي باش تكونفيرتيها. اذا قدرت تكونفيرتيها اونتي في غتكتبها في ديك الفاريابل اج. وهنايا شنو غتغوتورني؟ هادي خصني نعملها اوت. قلنا هادي عندها بارامتر ديال الاوت اوت اش لانها غتغوتورني هاد لاج. داكوغ اذا كانت ترو غتعطيني لاج. كانت فولس نقدر نعمل لها ان تيست هكذا. اذا كانت فولس ما معنى ديفيرون ولا ايغال فولس. فوقاش غتكون ايغال فولس؟ اذا كتبت مثلا انا شي تكست هنا ما تقدرش دوزو لي انوتي. في هذه الحاله تعطيني لاج باغ اكزومبل هو ديك 0. واذا كانت ترو راه كتكتب لي ديك لاج اللي مكتوب هنايا. نشوفوا التيست. وهذه بوغ ايفيتي شنو؟ بوغ ايفيتي ما تنساوش بان راه باقي ميكزيكوتي راه لي بلوكي. خصني ناغيتي ليكزيكوسيون. اغيتي ليكزيكوسيون. شوفوا التيست. غنكتب غير ان تيست سامبل. غنكتب دابا لاج صحيح ياك افيشي. واش دازن اف دازن التيست شنو جبر
هذا اونت يقدر يكاستين انت عطانا هاد لاج هاد فاريابل اللي هو 13 وجاو افيشي لي هنايا 13. دابا اذا كتبت هنايا اون شين دو كاركتير وعملت افيشي شنو عطاني؟ قبيله عطاني اكسبسيون، دابا عطاني زيرو لان دخل الجبره فولز. هاد تراي باس كتيفيتي ليكسبسيون، كتب لا فالور ديالها عطاها هذيك لا فالور باغ ديفو اللي قلنا له حنايا. داكوغ. وبيان هنا كنت نقدر نكتب كاريمون هكذا، نكتب له ان ميساج نقول له بان نعمل له ال ريزولتا بوان تكست لاج doit être un nombre ياك. else يعني تيكون صحيح، else يعني true ياك، يعني يقدر عادي يكتب لي هذا. فوالا كتبوا لي ياك. اذا عطيتو هنا واحد تكست عطاني لاج دوا تيتر ان نومبر. مفهوم؟ كنتسنى لا ريبونس. وي مفهوم. داكور. دونك الكود سي شارب كيبقى هو نفس الكود اللي كنا كنكتبو فاين كنكتبو في لابليكاسيون كونسول. الفرق الوحيد هي ان كنا كنقراو لي دوني من كونسول بوان ريد لاين وكنكتبو في كونسول بوان رايت لاين. دابا كنكتبو في البوان تكست وكنقراو من البوان تكست ديال لي زون دو تكست. بقاتنا حاجه اخرى، نقدر هنايا ما نافيشيلوش الميساج في هذاك اللابل، نقدر نافيشيه في واحد يخرج واحد الفناتر. هاد الفناتر كنسميوها الميساج بوكس اللي هي هادي. Donc le message box affiche un message pouvant contenir des textes, des boutons, des symboles, contenant des informations diverses à l'utilisateur. Là, on voit le test ديال message box عادي qui affiche un message, mais après on va voir message box اللي كيعطيني une question par exemple, voulez-vous vraiment supprimer? OK, كنقدر نكليكي في oui, نقدر نكليكي في non, نقدر نكليكي في annuler. دابا حنا غنعملوا ميساج كيعطيني غير واحد الميساج وان بوطون اوكي. نشوفوا التيست ديالو. هاد الميساج بوكس كنعملوا بوان شو. ها هو ليكزامبل. هنعملوا التيست. اذا كان كاين ايرور في السيزي يكتب لي شوفوا ميساج بوكس بوان شو وكيكتب لي التكست. هاد التكست هذا يكتبوا لي هنايا. نشوفوا ليكزامبل ديال الميساج بوكس. انا كنكتب وصافي باش نتيستي. عطاني مزيان. دابا اذا كتبت هنا اون زون دو تكست شنو عطاني؟ ها الفناتر شفتو؟ واخا نتسنى. باقي حسب واحد الكلام. واخا ماشي مشكل نتسنى. يلا بانت؟ لاج دوا تيتر ان نومبر. داكوغ. فناتر دانفورماسيون. نقدر نزيد هنايا كاريمون واحد الحاجه ملي يكون ان نومبر ما يكتب لي والو ياك، ما خصوش يبقى مكتوب لي ديك التكست اللي كان قبل. تلقي معايا لابل ديال الريزولتا بوان تكست يفيديه باش نفيدي بلي زون دو تكست ولا لي لابل كنعطيوهم هكذا شي نفيد. كاينه طرق اخرين مي هادي لا بلو سامبل. تداول واخ دابا اذا كتبت هكذا 12 ياك صافي شكلي صحيحه. دابا المره الثانيه غنعاود نبدل لي فالور وغنكتب وغنعمل واحد ليغور ياك. غنكليكي في افيشي لاج دوا تيتر ان نومبر مي هادي ما خصهاش تبقى مافيشيه. هاي زادت هي اللي عملناها هنايا. هاهي قديمه ما خصهاش تبقى افيشي وسي ميو نعملها. اذا كنتو عاملين ليكزيكوسيون ما يعطيكش تبدل في الكود، خصني تناريتي ليكزيكوسيون. هادي كونترول اكس نجيبها هنايا اللي يكون ايرور ما افيشي لي والو حتى يكون ما كاينش ليرور. ملي يكون ليرور عطيني غير الميساج. دابا هاد الميساج بوكس
كاينه فيه بزاف نقدروا نستعملوه. قلنا بليزيور اوتيليزاسيون. هنا اكزامبل، عندي ميساج بوكس بوان شو وعطيها الميساج ياك وبدله له التيتر وزايده فيه دو بوطون ميساج بوكس باتن بوان يس نو باش يزيد لي هاد لي دو بوطون. نقدر نعمل دوطخ دونك اف ايغال هذا ايغال ديالوغ ريزولت بوان يس. ما معنى ديالوغ ريزولت بوان يس؟ هو اذا كتبت يس اون طونك شين دو كاركتير ما غاديش يفهمها. دونك هنا عنده ان مو كلي اللي كيفهمها به. واخا تسناو معايا دقيقه. داكوغ دونك هنا قلنا هاد ديالوغ ريزولت بوان يس كاينه بوان يس كاينه بوان نو كاين زعما وكاينه في اف. ما علاش في اف؟ حيتاش حنا لوتيليزاتور خصنا نتيستيو لوتيليزاتور فين كليكا واش في هادي ولا في هادي. دونك ملي كتقول له اف ايغال يس يعني لوتيليزاتور كليكا في وي وكنكتبوا هنا الكود اللي خصنا. اون جينيرال في نو راه ما يعمل والو. هذا علاش ما عملنا شي ال سينو كنا نقدروا نعملو الز. شوفوا معايا التيست. صافي. واخا صافي. غنزيد بوطون كليكي فيه مثلا اريتي ولا كيتي ولا فيرمي. داكوغ فيرمي باش يشد لي هاد لا فينيتر فيرمي. نقدر كنت نعمل ليفينمون في الكلوز ديال الفينيتر. انا دابا بغيت نزيد بوطون صافي باش تشوفوا اذا كان عندي بليزيور بوطون. غنسميه بي لا بي تي ام فيرمي pour fermer. شنو غادي نكتب هنا؟ نعملو ان تيست. شوفوا معايا بور فيرمي واحد الفورمولير باش نشدها كنكتب 10.close ولا ديريكتومون كلوز. داكوغ هادي كتشد لي فورم شدت لا فورم. داكوغ دابا اذا كانت عندي بزاف د لي فورم في لابليكاسيون ديالي 10.close كتشد لي غير ديك الفورم. اذا بغيت ناريتي لابليكاسيون كامله تشد لي ليكزيكوسيون د لابليكاسيون كامله كنكتب ابليكاسيون بوان اكزيت. داكوغ هادي بيدا دابا ما غيبان لكمش الفرق حيت عندي فورمولير وحده. مي اذا كانوا عندي بليزيور فورمولير دونك هادي سي بوغ نخليها لكم اريتي لابليكاسيون اون كومونتير وهادي بوغ فيرمي لا فينيتر اللي عندنا محلوله. داكوغ نخلي غير وحده. اذا بغيت دابا نزيد ان ميساج ما يشدليش حتى يعطيني اون كاستيون. هنا فاش غنحتاج ميساج بوكس بوان شو. شوفوا معايا دونك بوغ نعمل ميساج بوكس بوان شو انا كاينه اون راكورسي اللي هي كنكتب ام بوكس اون فوا كتبان الا كنبدا نكتبها كتبان كنعمل دو طابولاسيون. داكوغ سينو غتكتبوا ميساج بوكس بوان شو حتى شي مشكل. المهم ميساج بوكس شنو عنده هنا؟ عنده بزاف د لي بارامتر. حنا شنو غنستعملو؟ شوفوا حنا انا كنكليكي هنا وما كيبانوا لي. غنستعمل هذه اللي فيها ميساج بوكس بوطون. هاهي كاينه بزاف. دونك كاينه هذه فيها تكست كابشنز باتن وايكون. اذا بغيت نزيد لها ايكون كاينه بليزيور. حنا في ليكزامبل ديالنا شاك فوا نتيستيو شي. في ليكزامبل ديالنا شنو عندنا؟ عندنا الميساج عندنا تيتر وعندنا لي بوطون. دونك عندها 3 بارامتر. فوالا شوفوا قلنا هنا غيبان لي عندها لي بوطون هي هادي. عندنا التكست عندنا التيتر وعندنا لي بوطون. تكست باغ اكزومبل voulez-vous
vraiment fermer le formulaire. ثاني titre اللي بغيتي تافيشي لي titre fermeture par exemple. انا نكتب ميساج لي. ثالث لي بوطون اللي غيبانوا لي فوالا قلنا هو هذا. دونك لي بوطون كيفاش كنكتب ميساج بوكس باتنز ها هي كتبان لي هنا ياك بوان. شوفوا لي بوطون اللي عندي اوكي انولي ريسيي انولي يس نو كانسل. دونك كاين بليزيور. حنا تافيش لنا في التيست ديالنا اما وي واما نو. دونك هو هذا يس. هنا كنحدد لي بوطون اللي غيتافيشاو لي في الميساج بوكس. حنا قلنا هذا ملي غيتافيشا ياك غنكليكي فيه ولا نو. داك اللي كيتفنو ما غيعمل والو. انا بالنسبه لينا شاد لان ما عملناش ان تيست. ما اذا كليكيت فوي عاد غادي يشد لي لا فينيتر. هادي عندها واحد الريزولتا. كنعمل تيست على الريزولتا ديالها. اف ميساج بوكس بوين شو شنو هي الريزولتا ديالها ايغال ديالوغ ريزولت بوين. هنا هاد ديالوغ ريزولت عندنا بزاف. واش كانسل، واش عطاني انولي، واش عطاني نو، واش عطاني يس، واش عطاني اوكي. دونك حنا عندنا غير يس نو غنتيست على يس. اذا كانت يس يعني يوتيليزاتور كليكا في يس. في هاد الحاله غيعمل لي هاد كلوز. سينو ما غيعمل والو. سينو ما غيعمل والو. اذا عملت نو ما عملت حتى شي حاجه. اذا عملت وي واه شد لا فينيتر. وصلكم هادشي اللي كنقول ولا باقي؟ وصل. مزيان. وي وصل. داكوغ. دونك هاد ليكزومبل شنو فيه؟ هاد ليكزومبل فيه حتى ليكون. فيه الميساج تكست بلوس ليكون. ليكون نقدر نزيد ليكون. حتى هي ميساج بوكس ايكون بوان. نزيد هنا نزيدها هنا. ماشي هادي كونستركتور. فوالا هذا كنكتب ميساج بوكس ايكون بوان شي ايكون ايرور باغ اكزومبل اكسكلاماسيون انفورماسيون كيستيون. سي اون كيستيون. واخا نعمل كيستيون. هاي عطاتني شتو ليكون. اذا كانت غير ميساج دانفورماسيون دونك كنكتب هنا انفورماسيون كيعطيني بوان ديكسكلاماسيون. هذا بالنسبه للميساج بوكس. باقي نستعملوه في بليزيور كا. بعد الميساج بوكس كنستعملو دائما بعدا بوغ افيشي الميساج باش اذا بقيت ما عرفتش فين عندي ليغور كنبقى نستعمل دي ميساج بوكس بوين شو. كنعطيهم ديك لي فالور باش كنعرف فين وصل لي ليغور. فين عندي ليغور شنو اللي عندي صحيح. دونك هاد لابارتي دوزناها. هادي حتى هي لا تايم بيكر نشوفوها. راديو بوطون حتى هي. دونك اذا بغيت نكري فورمولير وحده اخرى جديده. فورمولير جديده شنو كنعمل؟ كنجي هنا البروجي بوطون دروا اجوتي نوفيل اليمون ولا ديريكتومون فورمولير ويندوز. كنسميها فورمولير جوج ولا نسميها اف كالكول باغ اكزومبل. فوالا بغيت نبدل التيتر ديالها نجي هنا في التكست نخليها غير كالكول. دابا ملي كان اكزيكوتي كتحل لي غير الاولى. اذا بغيت تلونسا ماشي هذه اللي تلونسا لي الاولانيه، هذه جديده. شنو كنعمل؟ تبعوا معايا. كنجي بروغرام هنا وكنبدل هاد فورم واحد باياش باف كالكول. داكوغ. داكوغ صافي، غير باش كنعرف واش ماشيين معايا. ها هي تحلت لي هادي. هنا كنبدل
لا فينيتر اللي غتافيشي نقدر نبدلها في بروبريتي. بوطون دروا في البروجي بروبريتي. دابا اذا بغينا نلونسي، هذه هي الاولانيه ياك، غنعمل هنا نرد فورم واحد، رد فورم واحد، ها هي. ملي كليكي ونزيد واحد البوطون هنايا، نزيد بوطون اخر نكتب فيه باغ اكزومبل سو كونيكتي، سو كونيكتي، وهنا نسميه مثلا بوطون كونيكت. وبغيت اون فوا لوتيليزاتور مسحت ليكريتور التكست، نرجع للتكست، سي تكون كليكيت فيه بروبريتي، نرجع للتكست سو كونيكت، خصني نكبرو صافي. فوالا بغيت ملي نكليكي في سو كونيكتي، اذا كان لو نو هو مثلا واحد الاسم ياك، ولو برينون حتى هو واحد لا فالور نعطيها له من راسي، وواحد لاج مثلا سوبيريور من 18، يدخل لي اون فوا يكونوا صحاحين، يدوز ناين، يدوز لهاد الكالكول، كانوا خطا يعطيني يقول لي كونت نيكزيست با. بغيت نعمل هاد التيست. هاد التيست كيتعتاج بزاف لي باج دو كونيكسيون. اول باج كتعطيك هي باج ديال دخل لي زانفورماسيون ديالك وعاد تكونيكتا ياك الكونت. دونك شنو هو الكود ديالها؟ غادي نفسو كونيكتي. شنو غنعمل؟ قولوا لي دابا نتوما. بغيت يقرا لي لو نو و لو برينون، يتيستيهم مع دي فالور، مع مثلا لو نو اكس برينون ايغريك ياك، ولاج سوبيريور من 18، اذا كانوا صحاحين يدوز لين هادي، كانوا خطا يعطيني ميساج ديالها. شنو هو اول كود اللي غنكتبو في هذا البوطون؟ شي واحد يجاوبني. نقراو الانبوت بعدا. فوالا سترينغ نو، نعاود نفس تكست تي نو بوان تكست قبيله، نفس الكود اللي عملناه قبيله. نقرا لي فالور اللي مكتوبين. نقدر نخليها التست، بغيتو نخليوها، بغيتو دابا نقراو لي فالور تالكيلي، ها هما. نقرا لو برينون، غادي نقرا لاج. دونك هنا عطينا بان اذا بغينا نخليو هادي، اذا كان لاج فيه خطا غادي يعطينا ميساج، سينو راه كوريكت، سينو يعني لاج صحيح. اذا كان لاج صحيح شنو خصنا دابا؟ كلشي صحيح، خصنا نتيستيو. غنتيستي اذا كان لو نون باغ اكزومبل ايغال ايغال شنو شي اسم، عطاوني شنو الاصالات كنساهم، كنعقل غير على امين. لمنيني اند برينون ايغال امين ياك، اند اج supérieur 18. هنا شنو غيعمل؟ شنو خصو يعمل؟ خصو يدخل لي من هاد الفناتر، يفتح الابليكاسيون الثانيه، يفتح الفناتر الثانيه، الفورم الثانيه. باش كنحل واحد الفورم، باش نحل واحد الفورم كان انستونسيها، حيت فورم بيدا اوبجي، سي دو لوريونتي اوبجي، سي ان اوبجي من لا كلاس. اف كالكول كان انستونسيها، تسمى اف باغ اكزومبل نيو اف كالكول، بحال كنكري اون انستونس ان اوبجي منها. ملي كنكريها باش تافيشا كنعملها اف بوان شو. دونك عندي شو وعندي شو دايالوج، كاين واحد الفرق بيناتهم حتى هو من بعد غنهضروا عليه. دونك بوان شو، نعمل بوان شو، وحده كتكون لا دوزيام غوليي بلا بروميير، والثانيه كتكون انديبوندون دو لا بروميير. دابا حنا اون فا سولمون في هاد لا سيونس لي تيست عاديين. دونك اف بوان شو else par exemple يكتب لي ان ميساج بوكس يقول لي كونت incorrect نيكزيست با، مثلا هذا الكونت هذا ما عندوش، ولا لوغي نو اي برينون incorrect، ولا بوان شو ولا شو داير قال لي كتحل لي فورم الثانيه.
دونك غنتيستي لامنيني امين 19 فوالا هاي تحلت لي هادي داكوغ. دابا اذا عملت 17 فوالا كونت نيكزيست با. سينو اذا دخلت شي اسم اخر حتى يعطيني كونت نيكزيست با. واضح باش نحل واحد الفول. دابا هادي واخا المهم دابا نتوما في ليكزومبل ديالكم بلا ما تزيدوا هاد التيست ديال ليكريتور من بعد ابري نبقاو نطوروا البروجي ديالنا. اهم حاجه تقراو من لي زون دو تكست، تعملوا دي تيست تعملوا دي بوكل مي باقي غنشوفوا، تعملوا دي بوكل، تعملوا دي تيست، تعملوا دي كالكول كيفاش تقرا، كيفاش تافيشي فيهم، وكيفاش تدوز من فنتر لفنتر. تافيشي ان ميساج بوكس. دابا في هاد الكالكول هادي غادي نعمل، بغيت نغوغروبي لي زيليمون ديالي دو تال سورت اني نقدر نديبلاسيهم مره واحده بدقه واحده. دونك شنو كنعمل؟ كاينه لي زوتيل ديال لي جروب، كاينه سكون ابل بانل كنجمع فيه لي زيليمون، ها هو فيه كننزل لي زيليمون ديالي. دابا اذا نزلت فيه بوطون باغ اكزومبل، راديو بوطون دونك دابا بغيت نديبلاسيهم ديريكتومون، غنديبلاسيهم كاملين بلا ما نسيليكسيونيهم كاملين. وكاينه سكون ابل جروب بوكس، فوالا هو الجروب بوكس. جروب بوكس فرق بيناتو بين بانون انه عنده ان تيتر. جروب بوكس نقدر مثلا نكتب هنا، نكتب كالكول، اي حاجه غادي نكتب التيتر ديالها، ولا نقدر ما نكتب فيه والو في التكست، نمسح التكست. دونك في هذا غنعملو ان تيست. انا التبي اللي غادي نعطيكم تخدموه هو هذا، فوالا. الفناتر الاولانيه، الفورمولير الاولانيه غتكتبوا فيها واحد لابل، واحد تكست بوكس، غتسيدي واحد لا فالور اونتي وغيقول لك واش بير ولا لا، كتبوا لو نومبر و بير. حنا شفنا في الالغوريثم كيفاش تشوفوا واحد لو نومبر بير ولا لا، دونك عندكم كتعرفوا كيفاش زوجي ولا فردي. دونك كتعمل ان تيست، غتقرا لا فالور من هنا وغتيستي، اذا كان زوجي يكتب لك زوجي، كان فردي يكتب لك فردي، ملي تكليكي في البوطون. داكوغ. ليكزارسيس الثاني في نفس لابليكاسيون، في نفس البروجي غتزيد فورم الثانيه. فورم الثانيه طابي لوغين مو دو باس. هنا انا غنوريكم كيفاش تخدموا بهادو، وغتكتب فاليدي. دونك اذا كان لوغين تي دي اي مو دو باس 105 ودات نيسونس بحال 30 شهر 12 2001 غيتافيشا لك ان ميساج، غيقول لك واش فوليفو فريمون اوتيليزي لا كالكولاتريس. اذا كليكيتي وي بحال ليكزومبل اللي شفنا احنا في وي، شنو عملنا؟ شديناها. دابا في وي غادي يحل لك هادي فورم الثالثه اللي غادي تعدلوها. انا دابا هنا هادو سو سون دي تكست بوكس ودي لابل. انا نوريكم كيفاش تخدموا بلي راديو بوطون، داكوغ؟ ولا جو بونس في هاد لا سيونس هادي ياك عملوا غير اكزرسيس واحد وعملوا اكزرسيس دو حدكم هنايا غيتحل لكم هادي صافي. تبقي معايا خاويه ديك الساعه نكمل ديك الساعه باش ما نتقاش، ديك الساعه باش ديك الساعه نكملوا على هادي. استاذ بالنسبه للريكورد فين نلقاوه استاذ؟ تنسالي ونقول لكم داكوغ، تنسالي ونقول لكم. غادي نرجع لهنا ولا هنا. هنا جو فيغ ان تيست ديال بالنسبه لهذاك لا دات اللي مكتوبين تما، هادوك هاد ليكزومبل هادو ثلاثه. دونك باش نعمل اون دات عندي سكون ابل دات تايم بيكر، هذا كيعطيني دات كامله. هنا في ليكزومبل ديال تي بي كاينه نيميريك اب داون. هاد نيميريك اب داون هو كاين تما نيميريك اب داون. شنو هو لو رول ديالو؟ سي لو رول سي دافيشي لي نيميرو. اذا كليكيت هنا لامنين قلنا ياك امين 19 باغ اكزومبل سيكون كثر من 18
شفتو نقدر نجي ونكتب نيميرو سواء نكتبو سواء نبقى نطلع صافي. هنا غتستعملوا 3 نيميريك اب داون. 3 نيميريك اب داون كيفاش كنقرا لا فالور منهم؟ بعدا هاد نيميريك اب داون عنده دي بروبريتي، عنده لا فالور بار ديفو. اللي بغيت بار ديفو يبان لي 0 راه غيبان لي 0، بغيت بار ديفو يبان لي 19 راه غادي نعمل 19 داكوغ. نعمل واحد ثاني واحد ثالث. الاولاني شنو اخر عنده الماكس لا فالور ماكسيمال ولا فالور مينيمال. ماشي سايز ماكس فالور عندنا 100 والمين عندنا 0. نقدر نعملو انا يكون من 1 ل 10. هنا في لافيشاج غادي يكون من 1 ل 10. نقدر نعمل له يزيد هنا، يزيد بواحد يزيد بجوج. شوفوا الاكزامبل. خصني شاك فوا ندخل لاحظوا. دونك هادي باغ ديفو عطيتو 10 واخا ها هو 1 3 5 شفتو كيزيد بجوج. وصلكم ولا باقي هادشي؟ فين وصلتوا معايا؟ شي واحد يجاوبني؟ استاذه معاك. كيبان لكم كيمشي بجوج ياك؟ حبس تزيد 1 3. دونك هنا كنتحكم فيه، كنقولوا الماكس والمين. مثلا انا عندي في لي دات مثلا هنا باغ ديفو فاليو غنعطيه واحد في الشهر ياك. وهنا غادي نعمل حيتاش بويسك لو جور كيبدا من 1 وكيتسالى ما غيفوتش 31 نعطيه 31. هنا غادي نعطيه ماكس شهور عندي شهر 12 ياك. من شهر 1 فاليو 1 صافي. هنا ما ننساش ما خصنيش يبقى يزيد بجوج، يزيد بواحد من ورا كيتزادوا بواحد. وهنا مثلا بوغ لي دات نعمل مثلا مين شحال المين 1 والماكس ولا 1980 1950 مثلا 50 مثلا فوالا. وهنا في الماكس نعطيه 2025 باغ اكزومبل. وباغ ديفو ياخد 2020 حنايا فيها. هذا اكزومبل كيفاش كنقرا لا فالور منه. الا بغيت نقرا لا فالور منه غادي نكتب هنا بوطون انت جور. هي نيميريك اب داون شنو مسميين ما بدلتلهمش واقيلا الاسم. شوف اذا كان عندي ايرور في الكود نكومونطيه عاد نرجع للديزاين لان يقدر الديزاين ما يبانليش كاريمون. دونك هنا في الكود نسميه صافي نخلي بهذا الاسم نيميريك اب داون 1 نيميريك اب داون 2 ولا هنا جور نيم جور نيم موا نيم كيتسمى نيميريك اب داون. عرفتي واش كاين في الكور؟ المهم غيكون كاين في الكور من بعد غنجبروه. نيميريك اب داون نيم اب داون نيم جور بوان ما عندوش شي بوان تكست مي عنده بوان فاليو داكوغ. شنو كيقول لي امبوسيبل دو كونفيرتير ديسيمال اون انت حيت هذا ديسيمال. دونك خصني نعمل الباس ديالو. نقدر نكتب غير هكذا انت نشوفوا واش غيزود لي زال لي ليغور حيت سي اون كونفيرسيون اونتر لي نومبر. حنا نعملو التيست اونتر لي نومبر نقدر نكاستيري بهكذا. دونك انت
moi ثاني ستانتي int numérique num moi point value int année num année point value. غنافيشيه مثلا في الميساج بوكس. شنو يتافيشي لي؟ تافيشي لي لو جور حداه سلاش ياك، حداه لو موا، حداه اني. باش نقول لكم حنا لي دات ما كنستعملوش بنيميريك اب داون. درت ان تيست ديال نيميريك اب داون صافي. نيميريك اب داون كنحتاجو في حاجات اخرين. في لي دات كنستخدمو دات تايم بيكر. حنا نشوفو التيست ديالو حتى هو. دونك باش ما نبقاش ندوز بهادي بو اكسيليري التيست غنعمل له فورم ديال كالكول. ثاني 1/1/2020. عندنا شهر 19 شهر 10 فوالا صافي صافي كمل. كمل. وي كمل. كمل واخ. دونك اذا بغيت نستعمل دات تايم بيكر، دات تايم بيكر هي الكومبوزون اللي كنحتاجها باش بور شوازير واحد لا دات. دات تايم بيكر اذا افيشيت لا في هي باغ ديفو كتعطيني لا دات اكطويل بحال كالوندريي. سي كالوندريي نقدر نختار اون دات فيها اللي بغيت. اذا بغيت نقرا منها لا فالور شنو كنكتب؟ اذا بغيت نقرا حتى من لا فالور نزيد بوطون اخر كليك ديالو. كنعمل كتعطي لا فالور ديالها. دونك سواء نقرا اون شين دو كاركتير ولا نقرا دات تايم. اذا بغيت نقرا دات تايم كنكتب نسميه دات تايم بيكر ديالي. راه باغ ديفو اسمها دات تايم بيكر واحد. فوالا دات تايم بيكر واحد. نقدر نعطيها نبدل لها نيم بوان فاليو من الميساج بوكس دي تي. الميساج بوكس كياخد اون شين دو كاركتير بوان تو سترينغ. لاحظتوا ملي كتعطينا حتى لوغ. بوغ اون دات لي هي قديمه كتاخد لي ميم لوغ اكطويل. اذا بغيت نافيشي بلا اور هنا غنعمل لها بوان تو شورت ديزولي بوان تو شورت دات سترينغ. فوالا كنتيستي. فوالا عطاتني بلا اور. باش يبقى لكم الكود ديالها. اذا بغيت نقراها ديريكتومون سو فورما دون شين دو كاركتير كنكتب هكذا. كنكتب سترينغ دات سترينغ دات تايم بيكر واحد بوان تكست. لان عندها بوان تكست عندها بوان فاليو. بغيت نقراها سو فورما دات تايم كنعمل بوان فاليو. سو فورما ديال اون شين دو كاركتير كنكتب بوان تكست. اذا عملت هذه كومونتير ديريكتومون غنعمل سمحولي باش نبقى لكم الكود كامل وصافي. غنكتب هكذا انبوكس ميساج بوكس دي تي اس ديريكتومون بويسك هي اون شين دو كاركتير صافي. مش لاحظتوش كيفاش عطاتني فورما جودي 19 مارس 2020. هذا الفرق بيناتها.
غنخلي لكم هيدا وهنا غنزول هذه من الكومونتير وغنكتب pour afficher seulement la date sans heure. شنو بقى اذا بغيت نكتب ان نعطيه اون دات مثلا نعطيه ملي نكليكي ياخذ لا دات اكطويل دونك كنكتب هنايا غنزيد بوطون نعمل فيه شوفنا كومون ندير دابا كومون اكرير رينيسياليزي ياك ملي غنكليكي غنقولو دات تايم بيكر واحد بوان فاليو ايغال كيفاش كنعرفو لا دات اكطويل لا دات ديال السيستم شي واحد يجاوبني That now. فوالا دات تايم بوان ناو بوان ناو فوالا دابا اذا اخترت شي دات اخرى ياك قديمه مثلا غنكليكي 2019 مارس 2011 اها فوالا هادي لا دات 9 3 2011 اذا عملت رينيسياليزي رجعت لا دات اكطويل صافي دونك هاد لي زيليمون مثلا تكست بوكس ولا بالباقي لهم بليزيور بروبريتي نقدروا نعرفوا عليهم. كاينه حاجه اخرى اللي هي نرجع لاكسبلوراتور سوليوشن، نرجع مثلا لهنا هذا نقدر نردو ديزاكتيفي. باش نردو ديزاكتيفي كنجي هنا enable ولا في الكود بوان enable غنعطيه فولس. نرجع نافيشي ديزولي غنمشي من بروغرام باش نافيشي. هذه هي الاولانيه فورم واحد. لاحظتوا رجع بحال تقريبا بحال بالدور ديالو. انا هو كاين ولكن ما نقدرش نكتب فيه غير بوغ لافيشاج. كاينه هاد البروبريتي